السلام عليكم الاخوان. كنرحبوا بكم في هذه القناه ديالنا نتاع الطبيعه والعصافير والطيور المغرده. جينا للنواحي ديال الصفرو باش نشوفوا، باش نتسنتوا على واحد الطائر سميتو البوح الحر او البوح القناوي. جينا كنديروا بيكنيك في هذه المنطقه. هانتوما شوف سبحان الله العظيم، مازال هنا الورود ديال بالعمان بصيله والمياه ما شاء الله. الوريدات الطائر البوح هنا كاين بكثره، عنده واحد النوطات اللي كنحفظوهم من المقنين والميسترو وميسترو ديال العصفور، ميسترو ديال المقنين. منهم هاد النوطات كنقولوا لهم سميلاله، الجرجير، وكاين العميريه ديالو حتى هي، وعنده التولويل حتى هو ديالو. اذا هاد المنطقه حنا جينا خصيصا باش نتسنتوا على هاد الطائر هذا. هانتوما الورود والزهور، شجر الزيتون، واحد الشجره ديال الخروب من تحتها دايرين بيكنيك. شجر الزيتون. اذا غادي نشارككم شويه. هذه واحد المرصيطه، واحد النبته هذه كنديروها، هذه النبته ديال الخوت ها هي. هذه اللي بغيتي كديرها مع الحرشه ديال الشعير كتجي زوينه، مفيده للمصارن والمعده، وفيها بزاف ديال المنافع. هذه شجره الخروب الخوت، اللي ما كيعرفش شجره الخروب، هاد الشجره تقدر تقوم في عمرها واحد 60 سنه. هي قليل الشجر ديالها، يعني هاد المنطقه كاينه يلاه هاد الشجره وحده. وجبنا بطبيعه الحال الطوير ديالنا نتسنتو عليه في الطبيعه. ها هو، ها هي السي المقنين ديالنا، ها هو جالس في السويتينه، طائر الحسون. كي درتي يا اخانا ابيكوش؟ ها انا تبدل عليك تبدل عليه الوكير. لا عجبو الحال هنا. صنتو عليه. شوفوا الجميله اللي كنصوبوا الخوت. صوبنا واحد الجميله، هذا البريد الذاتي. صوبنا واحد الدكيكه بوس عمك. نشوفوا الجميله، هذه هي الجميله ديالنا. الملوخيه الملوخيه بالدجاجه اخاي في الطبيعه. ما شاء الله. ها انتم الخوت، داكشي ولديت عمك بوس عمك. الملوخيه الارانب. بالارانب، هما كيطيبوها المصريين بالارانب، حنا كنطيبوها بالدجاج، الدجاج البلدي. اذا حنا شارككم مع هذا الفيديو هذا. هانتوما اشجار ديال الزيتون. شوف سبحان الله العظيم الطبيعه كي دايره هنا، واحد الهواء، هواء صافيه نقيه بزاف سبحان الله العظيم. هنا الهواء، شجر الخروب، هذه هي الخروبه ديالنا هنا. احجار. شكرا، كنشكركم. نشوفوا فرصه قادمه ان شاء الله. ضروري في فرصه قادمه ان شاء الله في شي بيكنيك اخر. هذه النزاهه ديال مور العيد. هذه النزاهه ديال الناس القدام نزاهه اللي دوزو الدنيا شل الايام.
يدوزو في الدنيا الايام هاديك. يلا، السلام عليكم، في فرصة قادمة ان شاء الله.